السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش على خير؟ في امان الله. صحتكم لاباس؟ اليوم نخرجكم لاطيغاس شويه، ضربكم من البرد، كسرت يلاه ولا الجو كيتبدل وهذا. اليوم جبتكم على ود لو بلاكار ديالي. كان عندي انايا في الجهه الاخرى كنت حاطه فيه غير هذيك شي حاجه اللي ما كنبغيش، داكشي دايره غير واحد موب دو رونجمون صافي. طاحت عليا فكره علاش هذا ما نديروش للدراري ان بتي ميني بار 100% حلال، ونعمروا ليهم بالماكله ديالتهم وبلي بسكوي ولي جو دورانج، وملي يكونوا جالسين في الطراس هنايا نقدروا نلقاو عندنا داكشي اللي حدانا ونتمتعوا به. جاتني طاحت عليا الفكره وقلت اجي نديرها ونشاركها معكم بيان سور. ايوا هذا هو المهم، هو راه فيه جوج ديال لي زيتاج، هذا بحال هكا داير فيها انايا بعدا غير دابا باش نكمل لكم هادشي. دابا بغيت ندير فيه حتى الماتريال ديال لا تيغاس وداكشي كلشي، تو سكي تيغاس وداكشي بغيت نبدا ندخلو فيه هنايا، ويبقى عندي هاد لو موبل دورونجمون مزيان، و ميم طون سي ان بتي ميني بار للدراري فين ياكلوا وكلشي. اصلا هاد لو موبل كنت خديته من ايكيا ب 15 اورو، كانوا يديرونه في اوبورتونيتي ب 15 اورو، وخديته كنت كندير فيه غير لو رونجمون مسكين ولا يحاول داك النهار، وانا نجبدو ونقول والله العظيم حتى غادي ندير ان بتي ميني بار ونديرو للدراري ونتوكلوا على الله، على بركه الله. نمشيو نجد داكشي ديال اللي غادي نعمر به لي بوتاي داكشي. دابا شوفوا معايا ان شاء الله، نتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. هو الاول ويستقني مزيان شنو اخر وصافي مشات ليا الهضره. دابا نمشي نقول لكم هاد الثوب كنت خديتو البارح، كنا مشينا للسوق ديال هنايا البلاصه اللي كاين اللي ساكنه فيها، وعجبني هاد الثوب عنده نفس لو تيم امغابيل على لا تيراس، وراكم عارفين فيه الوريدات وداكشي. خديتو ب 1 اورو، هو بحال اون بون. هما كيشيطوا ليهم هذوك التوابات، ملي كيشيطوا لي كوبو ديال التوابات وديال الفوطيات وداكشي وكيلوحوهم. هادو ما عندهم بحال باغ ما عندهم ما يدير بهم، حيت فيه ان بتي ديفو من هنايا. شفتوا راه هنايا مخريط وهنايا فيه ان بتي ديفو، ولكن ما تيبانش مع جماعه صاحبو بحال هكا، ما تيبانش. اش كيديروا لهم؟ كيشدوهم وكيحطوهم في هذاك السوق ودايرين ليهم باورو. كاينين بزاف ديال لي موتيف، وكاينين بزاف ديال الطروفه، كاينين مخدات، كاينين ديال الطلامات، كاين الفيلور، كاين بزاف تو تيب ديال التوابات كاين. خديت انا هذا وخديت هذا حتى هو ساعه. هذا ما عرفت يمكن ما جانيش، ما عرفتش والله ما عرفت. هذا ما فيه لو روج، ما جانيش في ماشي لو روج، فيه الفوشيا. ما عرفت يمكن نبقى نبدل بهم وصافي، حيت جاو بحال هكا بحال الطوال حتى نعاود نقادو. هادو بجوج بهم ماشي الواحد باورو، جوج بهم باورو. هذا ب 50 سنتيم وهذا حتى هو 50 سنتيم رخا له. ايوا نتوكلوا على الله باش نجيو نصايبوا هاد الميني بار حلال. شوفوا السميه. يلا اتوترا. انتما البنات انا ندور لكم الكاميرا باش نوريكم هذاك الشيء اللي شريت، ونوريكم كل حاجه كيفاش غادي ندير بها ان شاء الله. ونوريكم كل حاجه اللي شريتها. انا كنعاود في الهضره عاوتاني حيت كنفكر. هذا هو الماتريال اللي غادي نخدم به، هو هذا اللي غادي نصايب به لو ميني بار. هادو اللي كنت شاركتهم معكم في العيد ميلاد ديال ولدي، كنت خديتهم من ليدل ب 4 اورو الى عقلتو، 3 اورو 99. وهادو حتى هما غادي نعمرهم بشكل اخر، ماشي ديال لي جو دورانج، وانما نقدروا نعمروهم بزاف ديال الحوايج. يلا انا غادي ندور الكاميرا باش نوريكم كل حاجه. خديت هادو لي مابان، هادو لي مادلين بحال هكا، كيجيو انديفيدويل ولكن كيجيو فيهم بلاتي نحل لكم، كيجيو انديفيدويل ولكن كيجيو مسدودين. هذا هو لافونتاج ديالهم، انه واخا الا حليتيه ودرتيه في شي بول ولا شي حاجه ما غاديش يخسر، حيت ديجا الا كونسيرفي في هذا لو بتي ساشي ديالو. غادي نزيد بهاد لي غاليت اللي تيكونوا بحال هكا سالي، اللي تيكونوا بحال هكا، حتى هو غادي نعمرو بهم. انا وليداتي تيحماقوا على تو سكي كوكيز. جبت لهم هذا من ليدل كيدير 79 سنتيم. خلاص هادو لي غاليت، هادو الباستا اللي كنا نشرو فاش كنا صغار، ولكن هما دايرين هنايا واحد ان اسورتيمون في
منوعين، هذا اللي فيهم لا كريم والشوكولا وداكشي زوينين، حتى هو غادي ننوع به ان شاء الله باذن الله. وهنايا كما كتشوفوا هنايا هذا توسكي ماشي الكاميرا كما بغات تقاد، هادو ديال لي فريسيك شريتهم. هادو واخا هادو راه ديال كاريفور ولكن راه زوينين، حتى المذاق ديالهم زوين. هذا ما عرفتش كاريفور يمكن كارفور، يمكن كارفور. هذا اكاجو، جبت معايا شويه تاع كاوكاو عادي. وهنايا من واحد لو ماغازان تناخذ هادو الكاكاوات كاراميليزي، خديت شويه تاع البيستاش. هادو واحد الكوكتيل كيجي بحال هذاك اش نقول لكم، واحد حتى داك لي تقيطعات كيجيو فيهم المايس وكيجيو فيهم واحد اللعيبات بحال هكا، وكيديروهم بالحار، تيديروهم بالحار. هنايا كيجي فن ديال التشيلي. المهم وهذا الفانيد، راه الفانيد هاد لا مارك فيني راه تكون كلها بدون جيلاتين ديال الحلوف، كتكون فيها جيلاتين فيجيتال، ما كتكونش فيها الجيلاتين ديال الحلوف. زوين، راه كنبقى نقلب حتى كنلقاها، حتى نقدر نشري ليهم هاد لي غوم بحال هكا، وغادي نزوق حتى هي بحال هكا بهاد لاسمورات ديال لا كريم. وهادو بحال لي سويتيز بحال هكا كولوري، شويه تاع شوكولا. هذا راه كاوكاو بالشكلاط حتى هو. وهادو لي غوم حتى هما ديال كولوري ديال الدراري. يلا توكلوا على الله باش نديروا كل حاجه ونقادوها ونصوبوها. انا بغيت ناخذ هاد بلاتي ندور. المهم البنات، كان عندي واحد سميتو واحد الفاز، انا عندي عادي، انا كانوا عندي هادو شحال هادو ما عندي، انا كنت كندير فيهم ديجا، دايره فيهم الزواق وداكشي ديال لي فلور اون بلاستيك وهذا. ولكن طاحت عليا واحد الفكره، قلت علاش هادو ما نجيش نعمرهم هاد الفاز، علاش ما نجيش نعمرو بلي كوكيز، نحط فيه لي كوكيز بحال هكا. انا هبط لكم شويه الكاميرا باش تشوفوا كيفاش تنقدي. وقلت هذا ندير فيه لي كوكيز بحال هكا. ها هو الشكل ديالو، شتي كي كيجي بحال هكا فيه لي كوكيز. ندوز غنشوف شي حاجه اخرى اللي غادي باش غادي نعمرها. ناخذ هادو كانوا عندي فيهم لقامه، حيدت لقامه من تماك درتها في بلاصه واحده اخرى وغسلته، وندير فيه ان شاء الله هادو. على جنب، ها هي الشاكي كتجي بحال هكا. هذا والله ما عرفت شنو غادي ندير فيه، جوبونس كي غادي ندير فيه هاد لي غاليك حتى هما، هاد لي صالي حتى هما كيجيو بحال هكا، بحال اللي وريتكم ديال كيجيو بحال الماغلين، كيجيو كل واحد مع بعضياتو محطوطين في خميشه. كيجيو بحال هكا كما وريتكم. ندير ليها بحال هكا، نخلي بحال هكا، نخليو على جنب. داكوغ، واخا شات ليا هادي ما عرفتش شنو غادي نديرها، المهم تنبدا ديك الساعه مقاده. المهم هادو انا بعدا نكمل هاد الكبار دابا. عندي وحده كبيره بحال هكا، غندير فيها هاد لي مادلين بحال هكا. هادو ودابا طاحت عليا واحد الفكره، انني هاد لي بيتيت بوتي اللي عندي اللي كنديرهم هنايا، هادو اللي كندير بهم العصير، هما اللي غادي نعمرهم انايا بالفانيد. بس كنت خديت منهم بزاف، نعمرهم بالفانيد. ما عرفتش نعمر هادو ولا ندير هادو، انا غادي نشوف على حسب.
غنخليهم يشربوا في هادو، من الاحسن يشربوا في هادو وهادو نعمرهم. ندير زين لا تيغاز نعمر هادو من الاحسن، هادو نخليهم باش يشربوا فيهم باش نديرهم العصير، والاخرين هو اللي نعمرهم. دابا هادو شويه غنبدا نعمر فيهم. ناخذ هادو لي كولوري داك الشكلاط، كندير فيه النص هنا والنص هنا باش يجيو ديك الالوان بحال هكا. بحال هكا. انا عاد شوف عاوتاني على حساب كيفاش غادي ندير لهم. درت فوق منهم شوكولا، زوينين فيهم لي بونبون ديالهم. دابا غادي ندير شويه الاخرين، ناخذ شويه الاخرين ونعمرهم حتى هما. المهم انا راه هادو شي دابا عاوتاني هذاك يلا بان لي غادي يقطع الكازون غير دابا. المهم انا غادي ندير وحده فيها الكاكاويط، نعمرهم بلي كاكاويط نخرج بيهم. بنات راه نسيت ما درتش ليه هذه ديال الكاكا الومنيوم. ناخذ غير واحد شويه بحال هكا بحال هذا نقسمو على جوج أو ثلاثة. نسكتو به بحال هكا باش ما يدخلش ليه البروده. هانتوما هو الست، وهاد الشنو غادي نقطعو محمد. شو هاد هنايا لاطيغاس قديتهم هنايا باش غادي ندخلهم ونقدم في لو بلاكار. هاد البلاكار انا غادي نحيد منه هادشي كلشي وغادي نمسحو. تفكرت واحد اللعيبه، هادوك لي مادلين اللي كانوا شاطو ليا غادي نديرهم هنايا في هاد ليطاجير اللي عندي هنايا ديال المرايات. وديجا هادوك اللي بقى ليا في الكوكيز راه شديتو وحطيتو في هذاك بلاصه هذاك لي صالي ما جاونيش مزيانين، راه درت لهم شويه تاع بابي فيلم باش يتغطاو حيت هادو ما عندهمش الغطايه ديالهم. درت لهم شويه هكا باش ما يبقاوش يبانو صافي. ايوا على بركه الله نبداو نمونطيو في لو بتي ميني بار ديالنا. طاحت عليا واحد الفكره يلاه دابا علاش ما نشدش هذا هو اللي غادي نديرو هنايا. غنحط هاد لي باي اللي كنت خديتهم من بريمار، راه وريتهم لك كنت خديتهم بجوج الاورو. نكون ديكوراسيون هنايا. هاد لي سيرفيات كنت خديتهم ديال نيس ديال الجردة، كنت خديتهم من بريمارك دايرين اورو 50. شحال زوينين. كنغابيل على هادوك لي كوسان عندي فلوفر. وهادو البنات هادو كنت خديتهم من فلاير تيبيا ودير لهم 50 سنتيم الوحده. المهم جبتهم وصافي وكاو. نكمل نمسح هاد لاطاغتي التحتانيه حتى هي ندير ليها لا ديكو ديالها.
شوفوه المطرقه العارفه اللي ما نعصر. غندير دابا هاد لا بوتاي لا كاغاف ديالي هي نمسحها نديرها هنايا. نزيد لا ديكوراسيون ديال هادو اللي كنت خديتهم معايا من فرنسا، من اكسيون ديال فرنسا، ديما 75 سنتيم وحده. نزيد هاد الكيسان هادي اللي قلت لكم راني شريت انايا من السوق، غنديرو نحطوه هنايا باش يجي شاد على هاد البلاصه من الوسخ. او ميم طون سي ان غابيل الجردة ولا تيغاس. المهم انا هاد لا تيغاس خرج من العجب متعجب. وهذه هي واحد بطاطا حلوه كنت درتها، خرجت لي مسكينه، خرجت لي هاد اللوايه وراني كنتسنى فيها تزيد ان شاء الله باذن الله. خلي لها بلايصتها هنايا. وهذا هو الشكل النهائي ديال لو ميني باغ ديالنا. انا غندور لكم الكاميرا باش تشوفوه على خاطر. وهذا البنات هذا هو لو ميني باغ ديالنا، حلال 100% للدراري الصغار. زدت عليه هاد البويلات هادو كنت خديتهم من بريمارك. نتوما كل حاجه في بلاصتها. عرفتي ولادي كي غادي يجيو مسطين يحماقوا غادي يتسطاو يشوفوا هادشي الهبال. هادو لي ميني حتى هما جاو واحد لا ديكوراسيون زوينه فيهم ديال النوتيلا. ثم مازال لافيتا ديال الكادو سيدات ديالو يتبيريما حتى 23. لا يتبيريما في 14/10/2020. المهم حنا غادي نصوتو معاه قبل من هادشي، اكيد غنصوتو فيه. هذه هي ليطاج الاول. وليطاج الثاني بقى بحال هكا، ما درتش فيه بشي حاجه اللي هي بزاف. حسيت زعما لو بلوز امبورطون فيها هي هذه، هي الفوقانيه، هي اللي عليها العمده. اما لتحت غادي يكون غير بحال قلتي لو ديباغا ديال لو بتي باغ. نتمنى ان الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. الى اللقاء ان شاء الله في فرصه قادمه باذن الله. السلام عليكم.